تاع la vaccination روح. اسمح لي سيدي غادي- الوزير، غادي- معليش نهضر. اسمح لي، انا عندي l'agrément وعندي الشهاده. كي رحت باه نجيب الشهاده، باه نجيب بالشهاده، باه نجيب النخاله، قالوا لي ما تجيبش بالشهاده النخاله، لازم كارت فلاح. إيه، معليش ديروا صوره. روح روح. انا معاه، ما هو اللي قال لنا المشكل. شنو حاجة؟ شنو قال لنا المشكل تاع النخاله؟ حاجة. حاجة اخرى ما نعرفش. راه اللي عنده كارت hors ولاية وعنده هنا نعطي له في signalétique additive. والله عندي des dépases انا هذا. والله هذه البيروقراطية في الجزائر هذه راح تهبلنا. حنا رانا دوك نحو دوك فيها. دوك هي باش نتفاهموا، دوك هذا فلاح اني جاي في زيارة لولاية بليده، هم دايرين في ال programme officiel، معناتها محترفين باللي فلاح، معناتها كاع السلطات تاع ولاية بليده محترفين باللي السيد هذا فلاح، هو ما عندوش بطاقة فلاح vraiment. عندنا hors ولاية، المشكل هذا hors ولاية. ما عندنا عندها حتى كارت فلاح في معنى. تيبازا يليقلونا بالمشكل باه ندو في البلاد. معليش، شوف، هذا هو ديروا اليوم هذيك la carte، هذيك الورقة تاع ال vaccination. تاع ال vaccination. ديها له اليوم ويعطيك la carte فلاح تاعك، c'est bon، وغادي من بعد نعيط لل DSS هي اللي ديتها ولا ما ديتهاش. ان شاء الله. روح ديك وقتك انت، روح ديهم له. ماشي مشكل. كاينين. إيه، ديهم له راك déjà. لازم اليوم، لازم قبل الحشيه تكون عندك la carte فلاح تاعك. ان شاء الله. شوف، الا ما كانش عندك كارت فلاح تاعك، ان نعتبرها فشل ذريع لوزارة الفلاحة، انه فلاح إن شاء الله، لا. دايرينه في programme لا، لا، officiel ما نفشلوش. زيارة رسمية ما عندوش كارت فلاح، او فشل ذريع. هو هذا preuve باللي c'est une preuve باللي vraiment البيروقراطية راهي هلكتنا. ايه، كيفاش هو راهو في الزياره، راهو point في الزيارة ما عندوش كارت فلاح. نشوفوا الابطال. donc اليوم ان شاء الله قبل la fin تاع la journée ديروا الورقة هذيك تاع ال vaccination. اي، هنا في طوموبيل. عندك في طوموبيل؟ إيه. على ما بدها له درك، راح جيبها له درك. روح جيب l'agrément تاعك، جيب. روح جيب درك، جيب. عندك واش عندك؟ جيب نفريها درك. ثلاث dossier دوكا. شوف، انا اللي درت لك الطلب تاع كارت فلاح، ها انا. ان شاء الله ان شاء الله. سوا سوا. عنده تاع الطبيب. عنده كل شيء. مخبيها في دارو، ما جاش داها. صار الحشيه يديك كارت فلاح تاعو. ما نديرهالوش حشيه. علاش؟ عندك امر دير له عشية. ما نجيبش نديرها له parce que ال numéro تاعو يجي من la chambre nationale. درك نجيب ال numéro تاع la chambre انا nationale. اليوم خلاص. régler له dossier تاعو في البلاص. خاصك ال numéro تاع la chambre nationale. إيه. معليش، خاصك ال numéro تاع la chambre nationale، درك يجي. ماذا بيا. درك انا يجي. ماذا بيا ماشي غير في هذا كاع. خلاص، درك يجي. غير نحط ال dossier نعطيها له. la carte فلاح كاينه، نزيد نقول لك hors ولاية على اسمه هذا. hors ولاية t'existe، نعطيك في signalétique additive اضافيه. خاصك تاع la chambre nationale، درك تديها، درك نتكلم درك مع الرئيس تاع الغرفة الوطنية ودرك تديها. هاي. بارك الله فيك.